المسيمنات ديالي اللي عمرت ها هما وجدوا. قبيلة كنت كنوجد في العجين، حساب ليا كنصور وانا راه ما كنصور ما والو. ها هما وجدوا، ودخلت وجدتهم. كرست العجينة ودرتها على شكل مسيمنات، ودرت وسط منهم الحشوه، ودخلت هادو اللي في وسط منهم الزيتون، وهادو درتهم على شكل مسيمنات وتا هما عمرتهم، جاو هائلين ما نقول لكمش عليهم، حشوه غزاله. اهلا وسهلا ورمضان كريم، ندخل عليكم بالصحة والعافية ان شاء الله يا رب، والامن والامان. فيديو جديد، بغيت ندير واحد المسيمنات معمرين وقلت نتشاركهم معكم. نبداو على بركة الله. عندنا هنايا البصله خضاريه مشلضه رقيقه مفرومه رقيقه، وهنا عندنا الفلفله الحمراء والخضراء حتى هي مفرومه رقيقه، انا درتها نديرها في ال congélateur. وهنايا عندي الزيتون حتى هو مفروم رقيق، وال cornichon مفروم رقيق، وواحد نص حامضه مصيره، وعندي هنا شوية ديال الكفتة وورق غار، ورق سيدنا موسى. والكفته تقدروا تستغناو عليها، ديروا الطون، تقدروا تستغناو على الطون وعلى الكفتة وعلى كل شيء. عندكم كروفيت ديروا اي حاجة بغيت ديروها، تقدروا ما ديروا لا كفته لا كروفيت لا طون لا حتى شي حاجة، ديري غير الخضر، ديروا غير الخضر. وهنا عندنا العطريه، هذه العطريه ديال سميتو ديال القشور ديال الكروفيت، فيها قعقله وبسيبيسه ولسان الطير وورق غار ورق سيدنا موسى. هنا عندي شوية ديال البزار، وهنا الخرقوم معلقه صغيورين، هنا سكينجبير، هنا الكمون، هنا شوية ديال القزبر. هادو كلهم معلقات صغيورين الا التحميره اللي معلقه شوية كبيرة. عندنا الملح حسب الذوق، عندنا الهريسه اللي مصوبه انا في الدار، مصوبها في الدار في الحارة، داكشي على حقو طريقو. الهريسه حتى هي حسب الذوق. وعندنا صويا صوص والزيت البلدية باش غادي نشحروا المقادير. والعجينه راني عجنتها شوية ديال الملح والماء صافي، وخليتها ترتاح. دابا غادي نبداو على بركة الله باش غادي نشحروا سميتو ديالنا. غادي ناخذ مقلة، انا دايرة الصوبه ديالي طيب. غادي ناخذ المقله هنايا ديالي وغادي نشعل النار وندير واحد شوية ديال الزيت. والثومه راني نسيت ما قلت لكمش على الثومه، حتى الثومه غادي نديرها. وفي الاخر غادي ندير شوية ديال الشامبينيون اللي راني صوبته. الثومه حتى هي راني مصوباها اللي تكفيني الشهر ديال رمضان كله. هذه هي الثومه اللي صوبت. وغادي نزيد عليها البصله، البصله حتى هي تشحر هي والثومه والقزبر المعدنوس غادي نخليه هو الاخر. صافي راهي كتشحر. وهذا الشامبينيون اللي جبتو قطعته رقيق وشحرته غير شوية بزيره وشوية مليحة. صافي ملي تشحر درت معاه الزيت البلدية وخليته. هذا غادي نضيفو في الاخر ملي نطفي النار. رائعين. هما كيتشحروا غير بوحدهم، ما درت معاهم لا عطريه لا حتى شي حاجة. من بعد ملي غادي يبداو يتشحروا غادي نبدا نزيد عليهم داكشي شوية بشوية حتى نكمل كلشي. بعد ما ضفت سميتو الشامبينيون والقزبر ومعدنوس، كما قلت لكم الحشوه خصها تبقى تشحر حتى تشرب مزيان، كل ما شربت كل ما مزيان باش العجينة ديالنا ما تجرى لها حتى شي حاجة. الحشوه ديالي ها هي وجدات، بقات فيها غير ديك الزويته، وهاديك الزويته ملي غنديرها في الكسكاس راه غادي كلها غادي تنزل لتحت، وهي باش غادي ندهن بها المسمنات ديال العجين ديالي. ناخذ دابا الكسكاس وغادي نديرها فيه، ندير تحت منها شي حاجة باش تسخن. صافي نخليها تبرد على مهل، تبرد وتسقطر في نفس الوقت. هانتوما معايا الكويدات حتى ندوزو للعجينه باش نتشارك معكم الحشوه ديالي في انا غادي نزيد الفلفله ديالي الحمراء والخضراء. هنا في هاد الجنيب غادي ندير الكفيته، غندير الكفيته هنا تشحر، وهاد الوريقات ديال غارو ورق سيدنا موسى. والنار راه ماشي مجهده بزاف. دابا راني زدت عليها شوية جهتها باش يطلق ليا هادشي مزيان. كيفاش غادي نبدا نصفيها هكذا باش غادي نفرت، ملي تكون تتقلى تبدا تفرتت. غنزيد عليها قطيره ديال الزيت، هاد ورق الغار الدور ديالو هو مثلا الدهون بحال كيشطف هذيك الدهون اللي كتكون في الاكل. السيمانات ديالي اللي عمرتها هما وجدوا. قبيلة كنت كنوجد في العجين، حساب ليا كنصور وانا راه ما كنصور ما والو. ها هما وجدوا ودخلت وجدتهم، كرست العجينة ودرتها على شكل مسمنات ودرت وسط منهم الحشوه ودخلت هادو اللي في وسط منهم الزيتون، وهادو درتهم على شكل مسمنات وتا هما عمرتهم، جاو هائلين ما نقول لكمش عليهم، حشوه غزاله. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا ليا like، commentaire تكون زوين بحالكم، وعواشر مباركة. واللي ما مشاركش معايا في القناة يتشارك معايا في القناة ويفعل الجرس. وافطار شهي، الى اللقاء.